Condensateur هذه كنحتاجو في اي موتور باش يديماري لنا، خصنا condensateur مكثف. كتكون عندنا الوحدة ديالها بال microfarad، و la puissance هادي 45 ميكرو فاراد، فيها 45 microfarad. كايناش كدير الروفلي، ماشي مشكل. المهم كيكون هنا فيها المعلومات ديالها، 250 فولت، ال référence ديالها، المصنع. كتكون فيها 45 microfarad plus ou moins 5%، plus ou moins 5%. دابا انا هادي بغيت نعرف واش خدام ولا ما خدامش، بغيت نعرف واش خدام ولا ما خدامش. يعني une fois واحد ال compresseur كيوصلو الضو كيدير لي ما كيديماريليش، اذا اما الضو وصلني قليل اما هادي ما خداماليش. بغيت نعرف واش خدام ولا ما خداماش. كناخذ واحد prise ديال الضو كما تشوفوا، غادي نستعملو الضو، يعني عندكم تمشيو تلقاو لكم هاد الضو، عندكم تمشيو تلقاو هاد، تلقاو يوقع ليه واحد ال court-circuit. كنديرو في هاد les bornes ديال هاد ال condensateur كما كتشوفو باش نعرفو واش خدام ولا ما خدامش. كنشانتي هادو، كنلاقي هادو بواحد المادة موصلة، وغادي وغادي يوقع لي واحد ال circuit بحال واقع pas en neutre، تما غنعرفها خدامة. إلا ما دارتش هاد المشكل هادي، مثلا كنت شارجيتها وكنت كندير كدير ليها هكا، هادي ما خداماش، أو كديرها قليلة، إذا هادي ما خداماش. باش كنتأكدو أنها خدامة بهاد الطريقة هادي، كنشارجيها كنعطيها الضو وكنشانتي هكا. هادي الطريقة باش نعرفها خدامة، هادي الطريقة باش نعرفو condensateur أنها خدامة. ساعة.